اللي قدامكم في الصورة ده سفاح وقاتل وحرامي. لما اتسجن نفذ خطة هروب ذكية جدا وناجحة، وقدر يهرب من السجن وعمل عملية تجميل علشان محدش يتعرف عليه. أذكى سفاح في مصر، نفذ كل جرايمه بخطط ذكية، وقال لو ما كنتش اتمسكت كنت هكمل قتل لأني بستمتع بيه. أحمد حلمي، مش الممثل، لأ، أحمد حلمي السفاح، كان من عيلة كبيرة وغنية جدا، لكن وهو صغير انفصل أبوه عن أمه، وده عمل له شوية مشاكل نفسية، من ضمنها إنه كان بيسرق. وما كانش بيسرق لأنه محتاج، بالعكس ده كان ساعات بياخد الفلوس ويقطعها، وكان ساعات تانية بيفرقها على الخدم عندهم. يعني مش بيسرق لأنه محتاج، لأ، كان بيسرق لأغراض نفسية عنده. كل ده أهل أحمد ما كانوش يعرفوا عنه أي حاجة ولا عن موضوع السرقة، لحد ما سرق في يوم دهب أم صاحبه. وهنا كانت الكارثة، لأنها كانت فنانة مشهورة. هنا أسرة أحمد بتعرف إن هو بيسرق، وبتتقلب الدنيا عليه، وبيخافوا على اسم العيلة، فبيقرر أبوه إن هو يبعده عن مصر نهائي، وبيسفروه يعيش مع عمته في العراق. ولما راح العراق طبعا ده ما كانش حل، لكنه واجه مصير تاني، وبدل ما كانت مشكلته السرقة هتبقى مشكلته أكبر بكتير. أول ما سافر أحمد اتطوع في حرب العراق. أيوة، زي ما حضراتكم كده سامعين، اتطوع في حرب العراق. كل ده كان هدفه إنه يتعلم يمسك السلاح. كان نفسه يجرب إحساس إن هو بيقتل حد، والشعور ده كان دايما مسيطر عليه طول حياته. يعني كان عايز يجرب القتل، له متعة ولا لأ. أحمد اتهرف هناك على صديق عمره، وصديق عمره ده اللي هيكون السبب بعد كده في إن أحمد يتقبض عليه ويوصل لحبل المشنقة. حضراتكم كده معايا، لأن اللي جاي أقوى بكتير من اللي فات. أحمد اتعرف على عاطف زخاري في حرب العراق. وقتها اتصاب أحمد برصاصة وما كانش قادر يتحرك، واللي أنقذ حياته وقتها كان عاطف، اللي شاله على كتفه أكتر من 6 ساعات لحد ما وصل بيه للإسعاف. من اللحظة دي أحمد اعتبر إن اللي عمله عاطف ده دين في رقبته، ولازم يسده في يوم من الأيام. اتوطدت علاقتهم ببعض أكتر، وبقى هو الصاحب الوحيد لأحمد. بعد الموقف ده قرر الاتنين إن هم مش هيكملوا الحرب، وإنهم هيرجعوا مصر علشان يكملوا سرقة، لأن الاتنين اتفقوا وعملوا خطط محكومة جدا علشان يقدروا يسرقوا بيها. وفعلا عملوا كذا عملية سرقة لحد ما عاطف اتقبض عليه في قضية مشهورة جدا. وحصلت المفاجأة، عاطف هرب من قفص المحكمة بعد ما ضرب نار وهرب للصعيد. مين بقى اللي رسم له خطة الهروب الفجائية؟ تخيل حضرتك كده معايا واحد جوه قاعة المحكمة، وفجأة يطلع السلاح من جيبه ويضرب نار، ويجبر الحرس على إن هم يفتحوا باب السجن، ويخرج من المحكمة جري علشان خاطر يقدر يهرب للصعيد. اللي رسم له الخطة بالظبط أحمد حلمي بنفسه، اللي كان عارف إنه لازم هيجي يوم عليه من الأيام ويسد دين صاحبه. خباله السلاح جوه رغيف عيش، فقام مطلعه لعاطف فجأة وسط المحكمة، فحصل ذعر وقدر إن هو يهرب. لكن بعد أيام قوات الأمن حصرته، وانتهت الحكاية بموت عاطف. لما عاطف مات أحمد انهار، وبدأ يفكر طول الوقت إنه عايز يرد الجميل لصاحبه وينتقم له. صاحبي مات والشرطة هي السبب. في ليلة بعد صلاة التراويح على طول الناس سمعت صويت طالع من عمارة في قلب ميدان لبنان. واحدة بتصوت وتقول قتلهم، امسكوه. الناس فجأة لقوا شاب نازل جري من العمارة
وماسك مسدس وبيضرب نار على أي حد يحاول يقرب منه. الناس خافت واستخبت لحد ما هرب. الشرطة طلعت الشقة، لقت صاحبة الشقة مقتولة والخدامة مدبوحة جوه المطبخ والدم في كل مكان. صاحبة الشقة مقتولة على المصحف بتاعها لأنها كانت بتقرأ القرآن وقت الهجوم. الصدمة كانت لما عرفوا مين صاحبة الشقة. صاحبة الشقة هي زوجة رجل الأعمال المشهور حامد مندور وبنت عم السيدة سوزان مبارك. طبعا هنا القضية بقت قضية رأي عام، كل الناس بقت تتكلم فيها. لكن كان في حاجة تانية غريبة، رجل الأعمال حامد مندور نفسه ما كانش موجود وكان مختفي. بعد ساعات من التدوير لقوا عربيته في أرض اللواء، بس ما لقوهاش فاضية، لقوا جواها جثة مقتولة برصاصة في الراس. وطبعا عرفوا ان دي جثة حامد مندور رب الأسرة اللي اتقتلت. التحقيقات كشفت الخطة الذكية اللي حطها أحمد علشان يقتلهم كلهم. كشفت كمان الدافع الغريب اللي خلاه يقتلهم. الأول راح أحمد البيت وحاول إن هو يكسر الباب علشان يسرقه، لكن معرفش. حامد مندور اكتشف إن كان في محاولة سرقة فاشلة، فقدم بلاغ في حد حاول يسرق شقته. بعد يومين راح له أحمد وهو لابس زي ظابط وقال له إنه جاي من القسم ياخده علشان يكمل التحقيق بتاع البلاغ اللي هو مقدمه في السرقة. وفعلا صدقوا المجني عليه وركب معاه العربية. واحد ظابط رايح له بيقول له تعالى احنا هنكمل التحقيقات بتاعتنا في القسم. بمنتهى البساطة والأمان ركب معاه، وفي غفلة منه دخله في شارع ضلمة، وهنا ضربوا رصاصة. وبعدها بنص ساعة رجع العمارة لوحده من غير حامد مندور، وقال للبواب إن حامد مندور في القسم وهو جاي يسأل مراته على حاجات ليها علاقة بالمحضر. فطلع الشقة، وبعد 10 دقايق سمع البواب صويت جارتهم اللي شافت أحمد وهو بيقتل صاحبة البيت والشغالة. أحمد ضرب عليهم نار كذا مرة لكن ما جاش فيها ولا طلقة ونجت بحياتها. الشرطة بدأت تاخد مواصفات الجاني اللي كان أكتر حاجة مميزة فيه إنه طويل ومناخيره طويلة، لكنهم برضو ما قدروش يوصلوا لأحمد. فغيروا زاوية القضية وبدأوا يدوروا في حياة القتيل حامد مندور نفسه. اكتشفوا ان بلغ قبل كده عن مهندس كان بيهرب مخدرات جوه ماكينات المصنع. المهندس اتحبس وكان دايما بيقول حامد مندور لفق لي القضية ومش هسيبه. مين بقى كان المهندس ده اللي دخل السجن؟ كان أحمد حلمي. لما عرفت الشرطة مواصفات أحمد حلمي لقوا إنها نفس المواصفات اللي الناس قالوا عليها بالظبط. فراحوا على بيته وعرفوا إنه هو متجوز وسايب البيت هو ومراته بقاله كام يوم. لكنهم أثناء التفتيش لقوا ورقة مقفولة بشكل غريب وجواها رقم. الرقم ده وداهم لعمارة في المعادي، ولما راحوا ولما وصفوا شكله للبواب قال لهم أيوة دي نفس المواصفات بتاع الساكن الجديد اللي لسه ساكن عندنا في الدور التاني. البواب قال إنه من ساعة ما جه الشقة منزلش منها لا هو ولا مراته، وبيرفض تماما إن أي حد يطلع له فوق، حتى الدليفري البواب هو اللي بيستلم منه وهو اللي بيطلعه لهم فوق. المهم محدش يطلع عنده، ودي أوامر أحمد بيه حلمي. بالصدفة أحمد كان طالب من البواب إنه يجيب له سجاير. الضابط طلب من العساكر إنهم يقلعوا الجزم علشان لما يطلعوا مع البواب محدش يحس بيهم ولا يعملوا أي صوت فيعمل رد فعل خطر أو يحاول الهرب. وفعلا طلعوا، وأول ما فتح أحمد الباب هجموا عليه وكتفوه، ولقوا إنه كان ماسك في إيده قنبلة يدوية وجاهز إن هو يرميها. وكان في حاجة ملفتة جدا للنظر، إن وشه ومناخيره ملفوفين بشاش أبيض، شاش طبي. واعترف إنه عامل عمليات تجميل علشان محدش يعرفه أو يتعرف عليه ويهرب بره البلد. وقال كمان بكل هدوء إنه عمل الجريمة دي علشان الجدعنة، علشان صاحبه اللي اتظلم،
واعترف بقضايا سرقة كتير وكشف أسرار لقضايا كانت اتقفلت واتأيدت ضد مجهول. وفي النهاية صدر الحكم بالإعدام ضد أحمد حلمي. وفي ليلة التنفيذ ظهر أحمد حلمي وهو لابس البدلة الحمراء، وكان ساكت تماما لدرجة إنه رفض إنه حتى ينطق الشهادة. تفتكروا بقى أحمد حلمي كان بيقتل لأنه بيستمتع بالقتل زي ما كان بيقول، ولا لأنه كان مريض، ولا مختل ومحتاج يتعالج؟ هستنى رأي حضراتكم في الكومنتات، تقولولي أحمد حلمي من وجهة نظركم ضحية للمجتمع، ولا ضحية أهله، ولا ضحية نفسه، ولا عقله كان مختل؟ لو وصلت معايا لحد هنا فأنا بشكرك جدا، بس قبل ما تسيبني شارك معانا في الكومنتات وأنا هرد عليك بنفسي. أنا برد على كل الكومنتات. كمان ما تنساش لايك وشير، ولو انت لسه ما اشتركتش فانت فايتك كتير في أصل الجريمة. استنوني في الحلقة الجاية، أشوفكم بكرة.